هل تريد أن تبيع أو تشتري منزل، سيارة، هواتف نقالة، أجهزة كهربائية، أي شيء مجانا؟ الحل سيلت فور، مثل الوسيط ولكن مجانا. اهلا بحضراتكم معانا مره تانية في الحلقه اليوم. من حوالي يومين زعنا على حضراتكم موكب تأييد لواحد تاني، راجل تاني عايز يوصل لكرسي رئاسه الجمهوريه. كنا بنتكلم على مواكب التأييد وقارنا ما بين المواكب التأييد اللي بتوصل على طول لمقر انتخابات الرئاسه. ممكن نسميه مرشح المحتمل، ممكن نسميه المحتمل مرشح، لكن هو في كل الاحوال الناس عارفاه بعيد عن رئاسه الجمهوريه، قبل رئاسه الجمهوريه وبعدها، قبل فكره انه يروح هناك او ما يروحش. معروف طبعا عند كل المصريين، سعد الصغير، النجم الشعبي، الفنان الشعبي المعروف. برحب بوجودك معانا. برحب بيك وكل سنه وانت طيب يا ريس. اوعدك ان شاء الله مش هتنساني. لا مش هنساك، لا اظبطك ان شاء الله. بصراحه كده بقى، انت ايه اللي خلاك تعمل كده؟ انا النهارده جاي، طبعا انت جايب كل الورق النهارده. اللي خلاني اعمل كده الحكومه. ليه بقى؟ بص حضرتك، مبدئيا يعني انا زي ما وانا لغايه وانا قاعد معاك كده انا مصمم ان انا ابقى رئيس. لغايه وانا قاعد معاك كده حاليا انا عايز ابقى رئيس. اصل هقول لحضرتك حضرتك، انت سؤال بس، بتتكلم جد ولا بتهزر؟ بكلام جد. طيب انا بس ممكن اكون بتستمتي بس كده، انا بكلام بجد. لما الحكومه تقول اي حد يخش الانتخابات، طب انتوا عاملين مشكله على سعد الصغير ليه؟ حضرتك الترابي قدم ورقه من قيمه شهر، والجزار طبعا الشغل مش عيب على فكره. كل الناس. انا سواق تاكس طبعا، مش فارقه معايا حاجه الارقام عشان محدش يزعل مني. وواحده طلعت قالت حضرتك البرنامج الانتخابي بتاعها مسكت كده وقالت انا حد لكل مواطن كتكوت. انتوا زعلانين بقى؟ زعلانين عشان انا دخلت؟ على الاقل انا معروف. لو بالتوكيلات انا جمعت 55,000 توكيل في اسبوع، يبقى لازم الحكومه تشوف حل للموضوع دوت. عايزين المهزله دي تحصل، يعني عايزين المهزله دي تتقل، انتوا تنزلوا قرارات. الضابط في الشرطه لما الضابط يتخرج حضرتك ويبقى شرطه مش بيحط اسس؟ ايوه لازم جده ما يبقاش. اشمعنى دي ما حطناش اسس؟ انتوا زعلانين انا نزلت رئاسه؟ انا مش، انا زي ما انا في حاله واحده بس ممكن اقول لكم انا بهرب. انسحب في ايه بقى الحاله الوحيده؟ كم مرشح نازلين؟ 1800 ياخدوا 10 بس، وكل الباقي يستقيل كلهم. الحكومه تقول لك يا جماعه انتوا ما ينفعوش ولا تكرهوا الله، تطلع الترابي والجزار والناس دي. طب بقول لك احكي لي، انت دخلت، رحت ودخلت فعلا؟ رحت. ايه اللي حصل بقى جوه؟ انا ما شفتش اللي حصل جوه، عارف ايه اللي حصل جوه؟ انا اول مره يعني الالات بقى، انت عارف حضرتك، انت ممكن حضرتك تروح الصبح تقول انا عايز ابقى رئيس، بتعمل ايه؟ تخش جوه يروح مديك ورقه كده وتمشي بس. انت كده انت بقيت رئيس والصحافه تكتب عليك. ادي كل الموضوع. عايز اقول لك ان الحكومه هي اللي عملت كده، مش سعد الصغير. وانا متضايق. انت بتوصل رساله يعني؟ انا بوصل لك رساله. انا عمري انا هقول لك موضوع، انا واخد دبلوم الصنايع بالعافيه والله العظيم. 3 اليوم اللي امتحان كان عندنا امتحان ثاني يوم، رحت رايح شايف رقم الجلوس الواد اللي قاعد جنبي، ورحت رايح قلت له حياة ربنا ما يشتيش هموتك. فانا دبلوم صنايع، لا ينفع ابقى رئيس ولا ينفع حتى اخش مجلس شعب ولا حتى مجلس محلي. انا يعني بس كل واحد بيعمل اللي هو بيعرف يعمله. انا ما بعرفش الا اغني بس. ماشي صح. بس لكن رئاسه بقول لك ما اعرفش ابقى مجلس محلي امسك رئاسه ازاي. بس انا اتخنقت يا استاذ شريف، اتخنقت بجد. عارف قاعد كده لقيت واحد ترابي طالع بيقول لك انا اللي همسك الرئاسه، وانا ترابي وجزار. مش شغل مش عيب. اصل انا اقول لك على حاجه، في ناس قالت اللي انت بتقوله بالظبط على فكره، وقالت اشمعنى هو كويس، وفي ناس قالت هي الحكايه بقت صغيره قوي كده يا جدعان. خلاص هم يلموا الموضوع استاذنا، يصحوا الصبح من السبت كده والجمعه جاهزه بكره ولا من الخميس. يا جماعه في 180 واحد ولا 1080 واحد، يا جماعه هناخد ال10 السياسيين بس، اللي هو ابو فلان الفلاني اللي احنا عارفينه بنشوفهم في التلفزيون، اللي هم فعلا سياسيين. يعني التربي ده انا عايز اعرف التربي ده البرنامج الانتخابي بتاعه دي كل واحد كفن يعني ولا؟ انت طلعت منين بحكايه البرنامج الانتخابي بتاعت كل التوك توك لكل مواطن دي؟ ليه؟ لان انا عارفه من الشعب، عارف الشعب عايز ايه. انت عارف الشعب عايز ايه؟ عايز يتعالج بس ببلاش، مش عايز اكتر من كده. الشعب الناس الغلابه اللي عندي في المنطقه عايزين يتعالجوا ببلاش، مش يتعالجوا بقى ان انت تقول خلاص كلام وخلاص. لا يعني التامين الصحي مش في تامين صحي ولا بيعمل حاجه. التامين الصحي تخش حضرتك تكشف، وبعد ما تكشف يديك روشته كبيره كده، تروح تشفى يقول لك مفيش علاج، السلام عليكم والسلام عليكم على كده. تضطر يحصل ايه بقى؟ مفيش علاج، تضطر تسرق. انت وانت داخل المدينه دلوقتي اللي كانوا بيقولوا لك يا ريس، ازيك يا سياده الريس؟ يا ريس فرحان وزعلان، لان احنا زي ما بيقولوا كده بالبلدي كده، احنا اللي هنا المنصب دوت. احنا اللي هنا المنصب اللي هنا مش سعد. ايوه الحكومه مش عارف ما فكرتش ازاي. ده انت لما بتيجي تقول ظابط يخش شرطه بتحط له اسس، ده ريس تقول له اي حد يخش كده. طب انت اللي عملت المشكله ديت وتحلها بقى قبل، ولو ما حلتهاش تبقى مشكله اكبر. دي لازم تتحل حضرتك، ده موضوع سياسه حضرتك. هم لازم يفكروا. طب لو انسحبت بقى هترشح مين؟
هيرشح حد اكون عارف اسال يعني حضرتك انا بحبك لانك راجل فاهم في السياسه. هكلمك في التليفون بقول لك ايه حضرتك لان انا باثق فيك. باثق فيك ليه؟ لان انت بتطلع اللي هو لا معاك ولا انت وش على طول. هكلمك بقول لك يا سيدي ايه انت رايك في ده كويس خلاص. لا ما بفهمش في السياسه لكن اللي انا عشان تقول لي يعني انت هتشوف مين بيفهم او انت واثق في رايه وهتساله انت ترشح مين بس كده. وانا معاك انا مش مع حد خالص. هتقول لي طب محتمل عايز مين؟ اقول لك حد من اللي بشوفهم وابقى صريح. عمرو موسى، عمرو سليمان، احمد شفيق، الناس اللي انا ابويا قال لي يعني انا بشوفهم في التلفزيون بمعنى صح. انا لسه بقى ايه ده مين ده عم محمد ده؟ طبعا محمد ده عارف بقى اسرائيل وعارف امريكا لسه هيدرس بقى. طب ما دول دارسين وخلصونا بقى في الليله اللي احنا فيها ديت عشان البلد تهدى. انا كدبلوم صناعه افكر كده. يعني اختار حد من يشوفه في التلفزيون او اللي ابويا كان عشان البلد تهدى. عشان البلد تهدى. انا عايز اخلص بقى. انا عايز اخلص مش محتاج بقى. اذا كان قال لك اي حد يخش مجلس بس انا عايز اقول لك على حاجه. مش هتزعل مني. لا طبعا انا مع حضرتك. انا ما بحبكش انت كده. الله يكرمك ويخليك. انا في الاول لما افتكرتها جد زعلت. لا ما ينفعش. زي ناس كتير زعلوا. وانا مع الناس. بس انا دلوقتي لازم يعني اقول لك على الهوا ان انا بشكرك على ان انت عملت رساله بشكل مختلف تماما. احنا لو كنا قعدنا في برامج زي دي كتير قوي نتكلم فيها ما كناش هتوصل خالص حضرتك والله. لان انا اقول حاجه لو كنت انا طلعت في التلفزيون واتكلمت عادي يا جماعه ما خلوش التربي عشان كده عيب ولا حد يسمع كلامي. وبعدين عندك في مشكله. وانت ضحيت بنفسك برضه ما انت اللي يعني هتاخد النقد وهتاخد الهجوم كله. وشتمت كتير ولادي على بابا عمالين يشتموا بس مش مشكله في المدرسه برضه الحق يا بابا ده بيقولوا كذا ومش عارف ايه كده. قلت لهم سيبوهم مفيش مشكله. انا مستغرب على حاجه. انا مستغرب ده بيتكلموا بجد حضرتك. انا امبارح حصل لي مشكله. اللي بيأيدوا الست بتاعت الكتكوت ديت قابلوني امبارح قدام الترشيح. بقول لي انت لازم تعتذر دلوقتي للست اللي قالت. قلت له طب انا هكلم حضرتك اعتذر لها بناء عن ايه؟ قال لي هي الجدول بتاعها بيقول كده هتدي لكل مواطن كتكوت. قلت له انت عايزني اعتذر لها عشان كتكوت؟ مش معتذر. وريني هتعمل ايه. وما اعتذرتهم يوم رايحين لي مخصوص قدام المقر امبارح عشان اعتذر للست بتاعت الكتكوت. طب اعتذر للتربي ولا اعتذر لمين؟ اعتذر لمين؟ فالحكومه الشيء لازم تطلع بكره وتقول يا جماعه احنا هناخد ال10 دول بس اللي هم الناس اللي بيفهموا او كانوا حطوا. انا مستغرب بصراحه. انا مستغرب. وهم بيسلموك الورقه جوه محدش قال لك محدش اعترض. ناس فرحانه. اقول انا بضحك. انا داخل بضحك. قال لي الاستشاري مش عارف مين سعاده اللواء من ازيك يا باشا. اقول لكل اللي قبله له شقه هجيب لك عربيه حاجات بتهريج كده. انا مش بقول لك والله العظيم واخد دبلوم الصناعه بالعافيه. عارف يعني ايه بالعافيه؟ فمش وانا بريس بس انا عارف انت قاعد بتفرج في التلفزيون كده اصل انت قلت كلام الواحد يعني صدقه. انت قلت ايه؟ ما هي انا ما كانش ليا في الغنى وضربت معايا في الغنى. حقيقه ما انا ماليش في الرئاسه ممكن تضرب معايا في الرئاسه. انا كنت بطبل زي الافلام بالظبط. انا شايف افلام بطبل والله العظيم 3 والمطرب ما جاش ومالا سعد غني. رحت ايوه ايه ده بقى اغنيه في اغنيه بقيت مطرب خلاص. على فكره انا مش لاقيين رئيس رحت رايح جاهز تضرب مكتب الرئيس. بس دي لا دي انا رايح ومقتنع انا فاهم ان انا لا يمكن اعمل ده ابدا لو ده حتى لو جد. وعايز اقول للناس حتى اما حطوا قال لك كل 30000 توكيل. 30000 ايه؟ ده انا جمعت 55 والله انا امبارح طلعت قدام المصحفين 30000 توكيل جمعتهم في اسبوع بالتليفونات. والله العظيم 3 ما غرمت ولا جنيه. لا ساده يا عم انا ما قلتلكش ولا جنيه. ليه حضرتك؟ انا في كل بلد ليا وكيل فنانين. حضرتك لو في اسكندريه فبقول لك يا هات لميتهم في اسبوع خلصتهم. يعني يا حكومه يعني مش ده الاسس اللي حطوها عشان يبقى رئيس دوله. انت قدمت ال 30 اللي احسن بس ما ضيعوش وقت بقى في الفرز وبتاع. يعني احنا عايزين الوقت برضه محتاجين الوقت. ده 30 ايه ومش مضروبين كمان جاهزين وناس طيبين. تتخيل ان انا عملت جروب كده. انا ماليش في الفيسبوك كده. قلت له قلت له قلت له محبين ساعه الصغير عايزين يبقوا رؤساء دي. مش عايز اقول لك كميه اللي الناس اختارتني بس انا عارف الناس اللي اختاروني دول ايه. دول زي كده عيني بمعنى صح مش فاهمين حاجه او معنى صح لك الواد صح ده لو هيدينا شقه وبتاع ويظبط هم مش فاهمين حاجه. وانا لو مسكت ولا هم يا دوبك اسبوع واسرائيل هتلاقيها دخلت مصر هنا على طول في بص انا عايز اقول لك على حاجه. انا هكرر تاني. انا كنت متضايق جدا وانا لازم اعترف لك ان انا بعتذر لك. لا ده انت علشان انت وصلت رساله بشكل برضه مره تانية ما كانش حد هيعرف يوصلها. لو احنا قعدنا نهاتي كده زي ما انت بتقول وقعدنا نقول ما ينفعش ولازم تعملوا فلتر ولازم تشوفوا وتنقوا بتاع ما كناش هنوصل لحاجه. وانت عرضت نفسك يعني ايه مشاكل بسبب الموضوع ده. فانا بصراحه لازم اعترف برضه مره ثانيه. لا انا بحب والواحد لما كان بيتكلم ويشوف صوره غير لما الواحد بيتكلم وهو بيتكلم معاك ويفهم وجهه نظر. لا انا بس الموضوع اللي عايز اقول لك انا غرمت في الموضوع ده كله 600 جنيه. رحت اشتريت بدله امبارح. ده انا حاجه كده. انت برضه اديتها امبارح يعني. لا ايه ده الافيه بقى ايه؟ انا لبست بدله سمراء الصبح ورايح لقيت واحد صاحبي كلمني قال لي بقول لك ايه اوعى تلبس بدله سمراء. قلت له ايه؟ قال لي مفيش راس بدله سمراء الصبح. قلت له طب اعمل ايه؟ قال لازم تجيب مش عارف بدله ايه. هو دي الغرامه بقى ماشي. طب ما انت 600 جنيه خلي عادل عبد الله يدفعهم لك. لا مش مشكله بقى انا هاخد من دلوقتي. سعد الصغير بشكرك على وجودك معانا وبشكرك على الرساله اللي انت وصلتها. ربنا يخليك. بس قبل ما نقفل نفسي بس الرئيس اللي يمسك يعالج الناس ببلاش. بس مش طالب منه اكتر من كده يعالجهم بجد. طب انا ازود يعالج ويعلم. عارف التعليم اصحابك التعليم هتاكل وتشرب مفيش مشكله
لكن العيا ده اصعب حاجه في الدنيا خالص. لما تلاقي والدتك تعبانه وانت مش عارف، عايز اقول حاجه، اكتريه المستشفى تلاقي والله العظيم ببطنه مفتوحه يقول لك 5000 جنيه تامين. طب دخله الاول بس، يقول لك لا. فعايزين نتعالج بجد بجد، مش لازم بقى قرار دوله، اكنك رايح تشتري جبنه بالظبط، تخش المستشفى تكشف وتاخد علاج وتمشي. الرئيس اللي هيعمل كده هيخش الجنه وربنا يكرمه. سعد الصغير قالها بطريقه ما الواحد ما يعرفش يقولها، بس قالها بطريقه مباشره جدا، انك زي ما انت داخل تشتري جبنه تتعالج. ده حلم للمصريين، خدتوها من سعد الصغير وخدتوا منه ضروره ان احنا نشوف مين اللي داخل وخارج يسحب ورق رئاسه جمهوريه بلد كامله ومش اي بلد اسمها مصر. سعد الصغير بشكرك مره ثانيه على وجودك معانا في الحلقه، نورتنا. ربنا يخليك. نشوفكم بعد الفاصل. هل تريد أن تبيع أو تشتري منزل، سيارة، هواتف نقالة، أجهزة كهربائية، أي شيء مجانا؟ الحل سيلت 4 مثل الوسيط ولكن مجانا.